إمدوكال اللي تبعنا تدولتي زوج لون أقدي ثورة الخلا وسط هذاكي تحوسها دونك دود تحوس مكيتي. أخاف لون كان بارد أخلنج ودي قناص أخلنج يجوج ديجا تاقي توزلت جوجي يسي خدمنا خشتوزي تخلقات هذا خشتو بالي يشرون أخلنج سي كان بوا فريمون دير أشا ندير زغارة اللي تحويسها إلا واضو دونك غير هكا دينا 20 سنين مي إلا طرو إلا فريمون واضو أبغي الحقاد هذاكي نستافع دونك تراهم ديالي ديال سيقولي هذاكي قالولا تحواس. Nous sommes le 7 mai 2002, toujours le confinement. Je vais faire un accéléré. Avril, vous voyez d'accord. Ou l'air de donc سميدة داوك تدارت خلا. Ou l'air de donc تفاد la piste de Gestonville, ستاويل. فرصة غير وكنا ثوني وناقي خاطر ثوني وناقي في السويث أطاسي انتي حملان مزهرو ذنكي تاقي تموت دونك ما دايرة ذكي فرص بتموت تموت في الطريق والله إلا شطحات تريدها تولي بالبحر كل جاكي تسوني وناقي غاضو الزهير طوموبيل مي المهم تلقى لامبيونس je vais essayer de mettre un peu d'ambiance tout de suite نصح ensuite ولا دار ذاكي الحيدوس بغاو نسكنو كلك زيماج ايريان je vais combiner كذا انطلاق لي سفلى بفلورنس voilà vous imaginez بلي يديرو دي ترانزيت تاعي تسمع خدمن لو ريتويال حيدوس سيتي فات انويال يعني ذا تزواج يرمزيان خدماني ندونس دونك نقول كزرايكي إلا وين الجهة رقازني الجهة كل يوم يطف تقاشوش كل يوم يسن لا بلاسي سولون لا فامينيس سولون لا بوزيسيون دو لا فامينيس لي بودروم مي في حداين ذنوب نتا تفن ثقاحتكي
دونك هذا عمر نورار هذا الشطحن دينا مكولي المزي يديبونا الزواج هذا زوج سنين دونك تعدد تيوث ثني متعجب أسير تاع عمامت ناخذ مشوارتنا الحاجة نسات تحكر أتكمل تشطح أسير واير نسات تحكر دمق لاغورا تكمل تشطح كني كان المفوق انت كنت عمامين كلي انت تشفاوك السيد عندها دغلي تعمل وتيرين وا ومن بعد نقالو وين كان خطات في عمام فيس بايلا ولاش وين خطات سوالهم كانيس ولا ذاغن ديال مزيان ما الا ولاش وين يديروك يعرف من تاع عمام فيس اللي توبليجي يرجعوا سبواسني ديال الدنيا وكنا هذه دوك حيدوس ولا نولي مدة صح هكا الزواج نغوين فين ما إلا فريمون يبغى يوث نتا تختار وايض لينا تروحون تياجين سواء تفرنسي دي السولدان تبدي دي تامبورت ودي قيمة لهم عايش دا كون صبوا ثرا الغراكي بيان سور من المكان نفد ثرا نيس القرب مي اون ايماجين بيان كو ميم زيك سي تا ان غرونيي دونك تفرن الحاجة ذي يشتوها ولا غادا اللي غاكساوناكي قارناش بلي ما إلا كواضو يلفو بروفيتي يلها واضو يتاكد صدير تحصلي مانيك تفرفيرو تحملها كي سي مشطوحة هذيك كتواضو كتطفى كلماني وغلي غير مام با انا بون سي فري بتضطر لهم داكشي non. Quand on fait quelque chose qu'on aime, bah, شادين يعجبني الحال. Il y a le lavage soi-même et le chouchou d'arène سوف حري يخدمنا. زين مليح أيغر يعني أيغر صدر هي لا ناتور صدر محفوظ زيك شفيغ نفاكا الخلاع نمشي صنع شو نتفقير الوقت نمشي تعدي أنا ما يقدمني كدراس ومن بعد هنا نكوماسي نستيق الديوان نعاينو كي لانو في الخلاع ديفانسو حتى الوقت وتجبن واحد تشوف فوالا فوالا تشروخا ما تشروخا سي جوست بور بورجي واحد مدوين كيدير وناكي ارمان برونزي ايوا كيما
إوا كان نروح على البحر، ما إلا وين نقدر نكون بعيد على البحر تلانا دونك للبحرية، مي بوكو بلوس نروح على تنوين. voyez par exemple, elle commence à partir de là, elle va jusqu'au السنغال fond. أنا خدمة toute une série de fouilles archéologiques. كنت سميتها كان بلي روح على دقايق ولا سيناون واحد ديزيكيتور. كيف دا انا زرت زيزوا وكسر كيس على ديزيكيتور سيناون جديد انا دا عن وزرو زغار هنا لا من يفاد هنا كان كي سو فورم دان ساركوفاج نيرد جي برونونسي ان مو نيرد ديك سوسي لي زينيسيير من لا بتيت مور خليك تصنصن في اللي مي القرار سي فري معليش تصد مي سي كالك شوز كي اكزيست خدمت تجي فوالا تفهمي مع الناس كم بريبارازون امي كم كان يجيبوا هذاك فرونشمون سوا حاجه مليحه سوا يدير الاقرار هذاك جوز القايد هذه توصل لها باسوت نابورت كي زعما هادي صار هذاك باغ اكزومبل قيم بيان راه تحوس مع شو تبغى كل هو يسوى تعرف لا تبغى ليش واش انا تبغى ما كيدير بلي مي فوالا صدير مي كونتي ان كونتاكت افيك لا ناتور اي بي الرسول مع الناس شغل يديك سيكوندير تخبر با في السنه تسيبها مشات ديجي مرضين كني عليه لي زون بوزيتيفيتي l'énergie de la nature, les pierres, les arbres, le vent, le soleil. Donc voilà, et puis des choses mystérieuses que je regarde les je regarde تيغري مسنون تم ذوق الواش داغن صباح النار نعاود يفريني نعاود ديزيكيتور نيك الماركان ديالنا نعاود في مدويني فوالا باش كتزرم بلي ثماطاكي ازروم يزن داغن خلا دينا توصل بوكو بلوس سليفيغ كاستني في ديزيكيتور ديالنا دونك داغن سيناون دونك داغن لي زيماجني سيناون دوك واش جام جدود لا لوي ديك مصني كنسنطق ندير كلي تحوس نحوس تيلها في الديسكين في ولا كوسا لي زونسيان جيران ميساج قالت لهم قومات نمشي وين رزا بارينيورونس يروح ويدي دقي منونس يسايد لي ريكولي تكلمتو مسناون رند لوها والهيسن في الشغل اللي وكنا نفهمن سيدي بريك اينو كادينا انا برسكي لي فيديوني ولا شو ساعه دو سبيسيال درنو ولي بغانا دي زاشو دنيا الا دخلنا يمكن خلا لي فيديو بغيتنا ولا شي دخل الدنيا ذاكي ثورا يمكن صح سجل صد بون باش نستعفوا في ما يجي ثورا avec la technologie ثورا avec un portable تفضل تفيلمي بوحدك في الصوت تفضل بالزيماج ainsi de suite او نديرها كان صح كيف كي يحمل هذا الاحساسي يسمى زيرو كلي وساعه ما با البوست نسمح سيكو بعض البوست بعض يساوي نشوف يبدر البوست كي
بويا سلوفا في فرنسا مي يعني ما ساعة البوست دي كيسيون مزية برسك من الجواهي كل مخرى 20 طون كل 21 طون ولاش شو ساعة شو ولا معك مع مروية ابري سورتو زعما ابري نكماسا ساعة الحداثنا السلام كيبدا صغار ذاكي نسايا كيوا بعض من بعيد كان قيمة ذاكي السرايد السلام السلام كي انا نهضر بعض كي بس ليش كونتاكت تبراتين ناتش قاعد بعض كي مرسل ولا الحمد لله يعني التليفون هاكي الانترنت صدر tout ce que nous avons imaginé يعني كنا كلي نقيم فريستري بوتيتر نكوني لا ودي عندنا السينما با التليفون مي قلق نطلع سيتي تكنولوجي inimaginable مية الحقا غورس دونك ديجا ما إلا السلام الشغل كيزيك ساكي نلحقا غورسن ايماجيني باغ اكزومبل نكون لي كتورا اكزاكتومون شو نسلم كيل سون نو ريف شو يقيمنا اثنا رياليزي باغ اكزومبل يمكنني صدر بوكو بلوس إلها صدر تفواياج كي tu vas apprécier mais là par exemple là خلال الشغل tu vas les matérialiser تبونسا تخمط في الاسم tu vas les matérialiser ذاتك باغ اكزومبل كترا باغا تشغل القوس لازران كينيا فورون سكسوسيفاون تخمم كنا مي غير الدقيقة تشاو بيسي ريال نا باغ اكزومبل فاغا نروح باغ اكزومبل لازران كينيا تزور على لي بيراميد ديجيبت مفات كلماني او بي دو لا بيراميد اي بي سا ان كو ça doit avoir un coût لخاطر ديجا donc ça va te nécessiter énormément d'énergie la préparation et puis l'éloignement, ainsi de suite. Oui, tu dois gérer tout ça. Moi j'imagine, c'est pas de la science-fiction, c'est par exemple les années 80, les téléphones portables, soit les là-bas, qui étaient 10, qui résoudent un chétan. Mais pourquoi ne pas rêver de tout ça? Alors, bon, là, il y a pas peut-être, pour moi, non, nous ne sommes pas des poissons, nous sommes des êtres humains, donc je vois là, il faut صدر مليون اللي هو اللي كان ليسباس ينس هي ليسباس فيجيتال يخدم الشغليس يا ليسباس انيمال قدر كان الانسان ليسباس هيومان s'améliorer, d'aller plus vite, d'être dans le confort, parce que le confort a gagné la peine, le bonheur. شو مزوارو فغان باش تجي تحوس انا بما في بلا فغان مي لو ديزير دو كومونيكي دي زونسيان نتماركين في بلا بغينا كلي نغ الميساج باغ اكزومبل من كاين فهاد روح هذاكي دفع مكان كيديروا بعض يستافدوا لنا دولة باغ اكزومبل واحد اللي هو ما دينا خدمة بالهم ديال بعضنا وبعضنا غادي يساو beaucoup, c'est-à-dire beaucoup plus, on n'est pas vraiment, on n'est pas des égoïstes, غير ساتيسفين غادي كان المكان غادي كان الفود الحملات تسكني وين بروفيتين كاع هذا اللي بغا هذا عاش encore mieux تصافي مالك مليح مليح تصافي الرجل اللي ريفيه تصافي المعاونه ما تفتح حتى حانوت لا ودري يقدروا في ما إلا زعما هذا الحاجة تصافي voilà c'est ça la communauté l'être humain il est fait d'évoluer ensemble voilà ensemble et tu ne peux pas être seul la solitude c'est autre chose c'est une pathologie peut-être تحوس social عامل silence et tout mais il faut pas vivre dans la solitude indéfiniment silencieux indéfiniment c'est-à-dire نعيش هنا
ما إلا قد نتقض قد نتقض مي قبل نتقض إلا استجر السيلونس تخمم ملي لا ديسيزيون كوي هذا نتقض ما تبرونسي البارول ني pour ne pas dire un mot de trop. Voilà. خاطر من بلا بارول ستي انرجي دي فوا يديني بعض الهضره نكون سوق غير نلقى الجروح قزن حلون nous invitons notre hello voilà c'est l'énergie de apporter de la parole les plus efficaces les plus agissantes et des nouveaux valeurs qui déjà حيس تحلو ضرا surtout ما تفود مكانيس خاطر جنامون داغن اين غيتحزن خاطر غين نفر par exemple كاين je ne sais pas déjà je souffre peut-être pour l'arrêt ou la maladie déjà je ne suis pas bien avec moi-même et puis quand des nouveaux vaccins معذور يقرح الحال parce que توجد داك القرار voilà كي جيت راه فوالا مع مليح وسنجي مي فغ شاك فوا ما عندك رونديفو جيساي دو ريسبكتي فغ ونتخدم اون كونفيرونس بخاميو اون ديريكت سور لا ميثولوجي ايجيبسيان اي لا رولاسيون الا نجر فرعونين اكيد كوري متقارن لي الفراعنه سون دي بربر يخدموا الريشيرش في الشمال والسناكي كتسوج شطوح يمانيو ونتكاوك دي زيليمون خاطر ما هضر كيدير ديك الهضره بار انسبيراسيون دونك ميدينا جو في اسوي دونكادري لو سوجي دا واحد الورقات الماركيه ما كنخدم يفيلي دالفي في خدمة لا كونفيرونس لاكي في لا ميثولوجي ايجيبسيان راني فرعوني مزيان تسليم في لاسم جوستمون صحابني في فيلادلفيا وفي ستاجيني نيويورك كلمة لنا نوبلي صحاب مونريال خلايط والين فرنسا داغن كلي في مورا كلية والين مور الطاير تسليمة في الاول دونك كتخدم لا كونفيرونس هاكي وندير شغل مثلا بون فوالا سي غاشا تدن الطهور مثلا الصباط خدمة اون بتيت سيست لأن غاسيغ الخدمة المونتاجي لا فيديو هاكي خاطر سي با ان ديريكت كون ديجا كاع سيتا زوارا متسولا جاو لهنا الخير في كتنظم ما يبغى وحنين تايمرت نوال